جاوب تربح برعاية آكل. آجل، الموعد عند كل غسيل. الخير عليكم مشاهدينا ومرحبا بكم في حصتكم جاوب تربح وفي قناتكم قناة شروق تيفي. عاودنا ولينا اليوم تاني باش نسقسوكم، وكي تجاوبونا الجواب صحيح تربحوا معنا un bon d'achat في 5000 دينار جزائري. الكل جواب تجاوبوه صحيح. طبعا احنا رانا هنا دايما على جالكم باش نسقسوكم، باش نثقفوكم ونتقفوا معاكم طبعا، ونفيدوكم ونفرحوكم. تبعوني. Carambolage. السلام عليكم. لاباس الحمد لله. شفت الهيئة. Ça va؟ مساء الخير خويا. والله غير الحمد لله، انتم راكم ملاح؟ والله غير لاباس عليكم. الحمد لله الحمد لله. هاك sportif انت باين sportif. كيفاش؟ الله يبارك. الله يبارك فيك. نطريني حديد. يدير le fer. يدير le fer. انا ندير le bois. ايوا. تعقل برك على روحك. صح obligé. راك معنا في حصة جاوب تربح. نورو لكم علم تاريخي تقولنا وين جاي. معليش مش مشكل. بابا عليه. هذا الجبل تاع مفتاح. وشنو؟ ميكرو. شدوا الميكرو عندكم. شوف هذا يشبه الجبل تاع مفتاح. شوف هنا هاد ال parabole، شوف هاد الدار هنا كيفاش مقشره. هنا ça veut dire بلي هذا بلد اوروبي بصح يشبه لنا بزاف. انا عاونتك، شبه لنا بالبزاف. بلد اوروبي وشبه لنا بزاف. كاين على بالك كاين بزاف les copiaو علينا حنا، برك ضربونا بعين قعدنا. اسبانيا لا لا. ها؟ اسبانيا. وين جاي في اسبانيا واسمو؟ هو في اسبانيا بصح وين جاي؟ وماذا مدريد. ماشي في مدريد. انت برشلونة. خلاص 10 ثواني. ربي يعيشكم، يعطيكم الصحة، الله يعاونكم، يعيشك. Alors عمو نوري لك هذا، قولي وين جاي واسمو. هذا c'est monument historique. Monument historique. هذا ماشي la ديال تاع السباله. Parce que كي تجي تشوف هنا، شوف قلت له هنا استنى يشبه شوية هنا شغل جبل تاع شريعة، وهنا شغل صالح الكبابه عليه، بصح هذا ماشي في الجزائر. ماشي في الجزائر. هذا en principe ça doit être à Dubaï ou bien en Turquie. Non plus. Non non. Un pays européen. Mais positi لي واحد ال monument à peu près jamais شفتو هذا. Parce que هذا عنده un siècle راهم يبنوا فيه ومازالوا en travaux. شوف منا mais je sais pas وقتاش قال 2020 يكمل. صالح عطاك الرسمي. صعبتي هذا عليا. هذا un pays européen. La Suède. Non. يعطيك الصحة عمو. هلا في روحك، سلمى لنا كدا وبسلامة يعيشك. عطيني واحد تاع سكيكدا. مساء الخير، منين جيت؟ مساء الخير. واش راكي؟ Ça va؟ Ça va لاباس الحمد لله. مساء الخير مدام. مساء الخير. لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. راكم معنا في حصة جاوب تربح. باكي تكسر لها رقبتها صالح، جوز لي بنتي، جوز لها بنتها خموس. راكي معنا في حصة جاوب تربح. نور لكم تصويره، قولي لنا واحد المعلم وين جاي. واسمو؟ اسمه ثاني. اسمو وين جاي؟ يا اسمه يا بلاصة. معليش دوكا قولي. راح تشوفه. اسبانيا. وين في اسبانيا؟ برشلونة. برشلونة. واسمو؟ برشلونة. اسمه ما باليش. اسمه ما باليش. اسمه لا ساغرادا فاميليا. ساغرادا فاميليا. جاي في برشلونة وعندهم قريب un siècle من يبداو يبنوه، وصالح قال لك على حسب اخر معلوماته في 2020 يكونوا ان شاء الله كملوه. صدق مازال ما وجدش. لا هو شوفي déjà شباب بصح مازالوا travaux، راهم حابين يديروا حاجة كبيرة، c'est-à-dire اللي تقعد لهم كيما ال monument ديالنا، بصح ماشي كيما هو. المهم حنا ال monument تاعنا خير منه. مبروك عليك. الله يسلمك. هاكو ربحتوا 500,000. نروحوا le stand تاع Aigle باش يمدوا لكم bon d'achat. تفضلوا. عايشة. مبروك عليك مدام. يسلمك. الله يعيشك. يتفضل ممثل شركة Aigle. هاكي ربحتي un bon d'achat في 500,000، تقدري تشري به كامل واش حبيتي هنا في المحلات التجارية Family Shop. يعيشك ربي يعيشك، تصرفيهم ان شاء الله بالصحة والهنا. يعطيك الصحة خويا. يعيشك. مشاهدينا هذه كانت أول فائزة في حصة اليوم، استنوني باش تشوفوا السؤال الثاني والفائزة الثانية. Aigle، الموعد عند كل غسيل. السلام عليكم. السلام. واش راك خويا لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله بخير مدام. واش راكي ça va؟ الحمد لله. راكم معنا في حصة جاوب تربح. الله يبارك. الله يعيشك. نسقسوكم سؤال ان شاء الله تجاوبونا الجواب صحيح. تفضلوا. ان شاء الله. شدوا لي برك الميكرو نوري لكم. شدوا لك الميكرو. انا باك نشدوا لك الميكرو. لا لا شدوه عندكم، انا عندي. عندي. اي عندكم. هذا وشنو؟ استنى برك. كاين خلل. ماشي قلت لك شوف touche touche. والله غير شايفه هذا، سبحان الله. سبحان الله. تاع الامارات non؟ لا لا non لا لا، البرج هذاك بزاف طالع برج. هذا جاي حابط enfin ماشي. عطيتونا سؤال واعر كيفاه. والله يا صاحبي. Pourtant شايفه هذا صح؟ وين شايفه؟ ما على بالكش واش يديروا فيه. مبني bien. مبني لاباس صح، بصح ما عرفتوش malheureusement. معليش يعطيكم الصحة خويا. صحيح. الله يعاونك. صحيح. السلامة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك خويا ça va؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. شبهتوا هذا ماشي juste معنا؟ juste. ربحت ولا ما ربحتش؟ ما ربحتش هيا اليوم زهر. ما هو ماشي جمع نسوة؟ لا لا نساء. وشنو واش سقسيناك السؤال؟ ما هو جمع نساء؟ ما هو مفرد نساء؟ مفرد نساء. سؤال تاع عمران هذاك سؤال تاع عمران. عباك يدخلك في 100 بلاد، يدخلك في قاموس كاع يدخلك. سؤالنا اليوم يقول هذه وشنو؟ وين جاية؟ وقتاش تبنات؟ هذه الله اعلم. اوبيرا جاية في سيدني، وقتاش تبنات الله اعلم. صح، هذه اوبرا جاية في سيدني، تبنات في 1973. مبروك عليك خويا. صحة ولا مكتوبك درت مكتوبك تربح معنا. كيما كاشو عمران. بصحة ولا كيما كاشو عمران. نشح بك يا عمران. نروحوا le stand تاع Aigle باش يمدوا لك ال bon d'achat تاعك. تفضل. مبروك عليك خويا. الله يسلمك. الله يعيشك. تفضل ممثل شركة Aigle. هاك ربحت 500,000، تقدر تشري بهم كامل واش حبيت هنا في المحلات التجارية Family Shop، وبصحة ولهنا. الله يسلمك. ربي يعيشك، يعطيك الصحة خويا. الله يسلمك. يعطيكم الصحة. مشاهدينا، هذا كان آخر فائز في حصة اليوم. استناوني في العدد الجاي. En attendant، تقدروا تشوفوا هذه الحصة في صفحتنا تاع الفيسبوك. اكو تغزلوا في بعضاكم. صفحتنا تاع الفيسبوك جاوب تربح، ولا على اليوتيوب جاوب تربح. باي باي. جاوب تربح برعاية آجل. آجل، الموعد عند كل غسيل.